مرحبا، معكم غنى من قناة The Smart Board السبورة الذكية. وبهذا الفيديو رح نشوف كيف فينا نكتب الجذور على الآلة الحاسبة. أول شي موضوع كتير بسيط، شايفين هذا الزر يلي هون تبع الجذر؟ بنضغط عليه وبنضغط الجذر يلي بدنا إياه وبنحط يساوي. طبعا إذا بدنا نحوله لرقم بنضغط ال SD هيك بهذا الشكل. هلا إذا حبينا نكتب جذر مثلا مكعب شلون فينا نعملها؟ بنضغط Shift وبنرجع بنضغط نفس زر الجذر يلي هو هاد، وبنضغط العدد يلي بدنا اياه يساوي، وبيطلع معنا العدد. طيب بركي نحن حابين انه نكتب جذر من المرتبة الرابعة او من المرتبة الخامسة، فكمان بنضغط Shift بس بنضغط هذا العدد X أس شغلة، يعني بنضغط عليه، فبصير فينا هون بنكتب مرتبة الجذر يلي بدنا اياه. مثلا انا بدي الجذر الخامس للعدد مثلا 16، وبنحط يساوي، وبيطلع معنا الجواب. هيك بنكون خلصنا هذا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة ليوصلكم كل شي جديد.